Oh my God، ما ادري شنو هذا، راح اشوفه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم احمد اي ار، رجعت لكم في مقطع جديد. في هذا الفيديو يا شباب ماينكرافت، سلسلة اي ار كرافت بالقناة. طبعا شباب اخر حلقة وصلت تقريبا 19,000 like. والله شباب فد شيء خرافي خرافي، يعني ما اقدر اتصور. يعني انا الحلقة كنت طالع يمكن 8000 10000، بس اجت 19، يعني تقريبا بقدها. طبعا شباب هاي الحلقة شباب هم اريدها 10000 8000 هيك، هاي الحلقة نريد نوصلها. okay شباب، ذاك اليوم من رحت لل spawner لقيت كتاب Luck of the Sea. طبعا رحت للكهف وصورت لكم حلقة، والحلقة خربت، صار بها الجودة انضربت. طبعا هاي المواد اللي لقيتها بالكهف الاول اللي رحت له. طبعا انا لقيت بس 13 diamond، فشي رائع. Okay، اليوم شباب راح نسوي بالصناره لو بهاي نطورها بال Luck of the Sea. طبعا شكرا كل شخص بالتعليقات كتب لي شنو فائدة هذا الكتاب. طبعا شكرا، جاي اقرا التعليقات تقريبا كلهن 90 80%، فشكرا على كل شخص يقرا يقرا او قصدي يكتب، وانا اللي اقرا التعليقات. طبعا شباب لو تلاحظون قدامكم في شيء هنا متغير، خليني اراويكم اياه. قعدت شباب نظفت هاي المنطقة، عدلت عليها، سويتها كلها مسطحة عمود اجي اشتغل بيها هنا شغل. خلينا ننزل هنا جوا، خلينا نلبس الدروع لي يجينا creeper zombie وطشرنا. خلينا نروح اراويكم شباب. طبعا تذكرون انتم بالحلقة السابقة والحلقة الاولى لقينا هناك اكو بذيك الجهة قرية، وهاي قرية، ومنها اكو قرية قريبه كلش، اتوقع جاي تشوفوها او ما تبين. طبعا شباب سويت لي جسر. طبعا هنا بدل ال grass احط redstone lamp، بس ما عندي redstone lamp. راح احاول انه احط redstone lamp. طبعا خلينا نشيل هذا لان بعد ما نحتاجه، لان انا سويت جسر، واذا اريد اروح له هسه اراويكم الجسر شلون شكله راح يكون. طبعا شباب هاي المنطقة اللي وراي ما باني بيها اي شيء، طبعا لازم ابني بيها. وطبعا قالوا لي بالتعليقات شنو اللي اسويه بهاي المكان هنا. لازم هسه انزل شباب، حط like الفيديو اكيد، يعني انا اوصل الفيديو 10000 like، واكتب بالتعليقات شنو اللي اسويه هنا. أنا محتار ما ادري اسوي بيوت القرويين، لو اسوي حظيرة مرتبه، لو اسوي سوالف، ما ادري، فمحتار. طبعا شباب هذا الجسر بعدني ما مكملة، راح اكمله وياكم. عندي هنا أنا حجر، راح اكمله وياكم على مود يصير جسر كامل. طبعا راح احط هنا redstone lamp وهنا redstone lamp، يعني هواي سوالف راح ارتبها من اروح لل Nether. Okay شباب خلي نروح نجيب نطور ال luck، نطور مالتنا الصنارة. Okay خلينا نحتاج هنا dirt، لان هنا بعد الصعود صار شوي صعب. Okay طبعا شباب الروني هذا مالنا روني، سميته روني، اتوقع بالحلقة اللي انضربت سميته روني، انا كنت بوقتها، بس ما اقدر اسميه، ما عندي ال name tag. وقالوا لي بالتعليقات بهاي التطويره مال الصناره راح يطلع لك ال name tag. طبعا اللي ما يعرف شنو هاي التطويره، انه احطها للصناره. هسه اراويكم شباب، هسه دقيقة خلي اصنع صناره. صناره تحتاج stick، هذا stick، نصنع stick ونجيبها هنا، 1 2 3، اتوقع هيك بالضبط. حلو حلو. طبعا ما نقدر، اذا لازم نصنع عنا anvil. ال anvil شلون يصنع شباب؟ نحتاج هيك، نحتاج انه 1 2 3. Okay. طبعا شباب اكو شغله لقيتها بذيك الحلقة سالتكم والفيديو راح، شنو فائدة ال iron nugget؟ ما ادري شنو فائدتها، كتبوا لي بالتعليقات ال iron nugget شنو فائدتها. Okay نحط هاي هنا، نحط هاي هنا اتوقع. شباب اتوقع هيك صح، هيك اتوقع بالضبط. نزيت انا اتوقع هيك، اي بالضبط. نحطها هنا، صار عندنا anvil، وراح نجيب هاي نحطها ونحط هاي هنا، وراح يطلع لنا ال lock of the sea. صار عندنا شباب تطويره بالصناره. وهاي الصناره شباب من احطها من اروح اصيد بيها راح تطلع لنا سوالف غريبه، يعني اكو سوالف ما موجوده، اوقات يطلع لنا تطويرات، اوقات يطلع لنا كتاب ثاني، اوقات يطلع لنا سمك، اوقات يطلع لنا شغلات ما ادري ما تجي على البال. طبعا ماكو بحر، راح احاول انه اصيد منين ما ادري، راح اصيد من البركة هاي. Okay يلا يلا بسم الله راح اصيد. طبعا راح اقطع الفيديو لما ما يجي. يلا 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 يلا، السمك كلش قليل هنا. يلا okay، طلعت لي السمكة، طلعت لي السمكة. okay يجوز عالجاية تطلع لنا شيء ثاني. Okay طلعت لنا السمكة الثانية، ال raw salmon. هاي سمكة السلمون عادي، هم يطلع هو السمك وهم يطلع يعني شغلات ثانية. طبعا نادر هذيك السوالف يطلعن يعني، بس بهاي ال lock of the sea يجوز يخليك اياها تطلع. Okay يلا اجي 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 اجي، ايضا هم سمك. شباب لازم اروح القالي بحر اتوقع. يلا القى هاي السوالف. فشباب لازم اروح القالي بحر، فراح اسوي اللي راح اسوي شباب، راح اروح اخذ روني واروح بعيد اشوف لي فد بحر قريب او بركة كبيرة واحاول اصيد بيها، لان اتوقع هنا ما راح القى لي فد شي، لان قاعد يطلع لي كله سمك. فخلينا نطير يا روني، اذهب اذهب يا روني. طبعا هاي بركة ما اتوقع يطلع لي بيها فد شي. Holy cow. اوه طبعا راح اصيد من النهر. اوه لقيت هاي انزل انزل. لقينا هنا راح نلقى بالصندوق، ما لقينا name tag، بس لقينا بعض السوالف اللي راح تفيدنا. طبعا هذا الدرع يفيد. اكو سوالف ما احتاجها مثل هذا وهذا وهذا، ذبه وخلنا نلبس هذا. طبعا خلينا نذب هذا ونلبس هذا ونذب هذا ونلبس هذا. Okay خل نروح بعيد، حاول القالي بحر. بحر اتوقع بحر ما راح القيه، يعني انا من ما اريد البحر القاه، ومن اريده ما القاه. لو الله خالقني من الساحة ولا هالعيشة هاي، والله العظيم. ولا يمكن مشيت 2000 بلوكة ولا لقيت لي اي بحر. معقولة؟ ايه saddle، طلع لي saddle ثاني، يعني اقدر اسوق شخص ثاني. طلع لي saddle. Okay هاي شكلها البحيرة بيها حظ. وايضا طلعت لي سمكة. اوه اوه oh my God، ما ادري شنو هذا، راح اشوفه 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 اشوفه. شباب قولوا لي شنو هذا التطوير، mending lure. كتبوا لي بالتعليقات قولوا لي شنو هذا التطوير، ما اعرفه. Mending lure على مود ادمجها ويا هاي الصنارة. Okay يلا يلا يلا، سمكة جديدة. Clown fish. يلا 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 يلا، نفس الحالة. هروح هنا بالنص واصيد. يلا لازم يطلع لي name tag واسميه روني. مع الأسف شباب ما لقيت أي شيء، مع الأسف والله. طبعا راح أحاول أرجع شباب، وهذا حصاني روني شباب ما راح آخذ لي حصان بطيء، راح أحاول ألقى لي حصان ثاني أو هو أبقيه نفسه ما أدري. أوه لقيت دوغي. إيه okay شباب، اروح للبيت وارجع عندكم. ورجعت لكم شباب. طبعا شباب الطريق كان كلش طويل كلش طويل، فسويت انا قلت لكم راح اقطع وراح ارجع لكم. طبعا انا هنا قلت خليني ابدي بال mod ال shader. طبعا خليني اول شيء قبل لا ابدي بال mod ال shader اراويكم تطوير الشغلات اللي طلعت لي انا من رحت. طلعت لي بس دقيقة، خليني اول شيء خلينا نروح هنا او لا نكمل هنا، نكمل هنا لان اريد ادمجهم. شباب طلعت لي، سد الباب شباب، طلعت لي هذا التطويره Unbreaking 3 nice و Mending lore 2. يعني ما ادري شنو هذا mending، اريد واحد بالتعليقات يفهمني شنو هذا التطوير. وانا تطويرتي فراح ادمجهم الان اثنينهم سوا، هاي التطويره وهاي التطويره عم يطلع كلهم سوا. ايش قد ياخذ؟ 15 level. حلو، صارت عندنا شباب تطويره جديدة اللي هي ما ادري شنو، طماطة بوتيتا هذا يعبر. راح اجربها شباب هنا. طبعا قولوا بالتعليقات شباب تردون mod الخريطة، mod wow والله nice، تردون mod ال shader شباب استخدمه ولا لا؟ خليني يلا يلا 1 2 3. ما جاي يطلع، ما جاي يطلع يعني شباب ما ادري. قولوا بالتعليقات هل هو حسب حظي لو هو اكو شيء اقدر اخليه يطلع، ما ادري حد الان. بس طلع لي حاليا هاي السوالف، السمك، انواع السمك، وال saddle طلع لي واحد. Okay يلا يلا اذا اروح اذا اروح اطلع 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 اطلع، اي طلع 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 طلع, طلع. ما جاي يطلع. فشباب اروح اكمل الجسر على مود انهي الحلقة، و تعطوني اقتراحات مثل ما قلت لكم شباب، اعطوني اقتراحات شنو ابني هنا، لان هنا لازم ابني لي فد شيء. خل نكمل هذا. Nice nice. طبعا شباب اذا قلت لكم شغله ثانية هم، server عراقي كرافت انتهى وراح يسوون season 2. ال season 2 شوي راح يكون مختلف عن season 1، يعني مو كلنا بمكان واحد او هيك سوالف، كل شخص راح يروح بمنطقة واحدة او هيك شيء. فراح يكون هناك شغل هواي، وبنفس الوقت شباب راح يكون متعة بال يعني لا متعة بالهذا. بس المشكلة شباب ما ادري يعني يمتى راح يسوون ال server بالضبط. راح اكمل على ال single player هذا، وراح انشر الالعاب الثانية اللي موجودة عندي. طبعا انا باخر فترة ما ظليت انشر على الالعاب الثانية اللي موجودة عندي، من ضمنهم The Sims. نشرت مقطع واحد وجاب تفاعل يعني مقبول 6000 like، اقول فد شيء حلو nice. Okay، شيل هاي. جاب 6000 like، وقلت لكم اذا جاب هيك لايكات اسوي حلقة ثانية. طبعا انا مصور حلقة وخلصها، حتى مرندرها. حلقة كلش قوية وكلش حلوة. ان شاء الله الجمعة هاي راح تنعرض لكم الساعة بال4 العصر، حلقة من The Sims 4. Okay، كمل الجسر شباب، الجسر كمل. والله شكله nice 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 nice. طبعا هنا لازم احط redstone lamp هنا شباب. هذا طبعا الطريق، راح يكون هيك الطريق، راح نتمشى، وراح يكون هنا ما ادري شغلات، لان مساحة كلش كبيرة، ويمكن اخذ الورا همين، يمكن هاي القرية كلها اقلعها وامسحها يعني واشتغل هنا هم. خلينا نرجع وننهي الحلقة مالتنا. Okay، رجع السمك. عندنا هواي اكل. الاكل وين احط الاكل؟ حطه هنا. عندي هذا السمك وهذا السمك وهذا، عندي ذني، عندي هاي. طبعا هذا ينوكل لما ينوكل ما ادري، كلين ينوكل اتوقع. المهم وصلنا نهاية الحلقة شباب، ان شاء الله عجبتكم هاي الحلقة من سلسلة AR Craft بالقناة. لا تنسى تطقنا ب like وتشترك بقناة التجديد وتشوف فيديوهاتنا السابقة. اراكم قريبا، see you later، في امان الله، مع السلامة. حطنا like، خلي وصل الفيديو 10,000 like.